الخبر الثاني اللي بتطرق له ايضا يتعلق ايضا بالاتحاد الكويتي لكرة القدم، والخبر تحديدا كان في تغريدة من الأخ العزيز جابر نصار زميلنا الإعلامي القدير، اللي أيضا كانت له تغريدة تطرق فيها إلى اسم رئيس الاتحاد الكويتي لكرة القدم القادم، وهو الشيخ أحمد اليوسف، أو عفوا الشيخ تركي أحمد اليوسف. مثل ما انتم شايفين التغريدة إن شاء الله راح تكون واضحة على الشاشة. يقول الشيخ تركي اليوسف رئيس الاتحاد كرة القدم القادم، والسلام ختام. هذه يمكن تغريدة أبو نصار الإعلامي القدير. احنا حاولنا نتأكد من المعلومة صراحة، حتى هذه اللحظة ما في اي تاكيد لا من ابو احمد من الشيخ تركي ولا ايضا من اخونا ابو نصار اللي حاولنا ايضا نتصل فيه. طبعا التاكيد على هذا الخبر، لكن تعليقي بشكل سريع، اذا كان فعلا الخبر صحيح اعتقد ابو احمد من الشخصيات الشبابيه المعطاءة واللي قاعد تخدم نادي السالمية حاليا وخدمت نادي السالمية، واعتقد هو قادر في ظل الخبرة اللي اكتسبها سواء من عمله في رئاسة نادي السالمية أو لما كان أيضا في إدارة جهاز الكرة، أو أيضا من خلال احتكاكه بشخصيات كبيرة مثل المرحوم الشيخ خالد اليوسف، فهو قادر على إدارة الاتحاد الكويتي لكرة القدم وهو كفؤ لها. فإذا فعلا هو ناوي فنقول له يا أبو أحمد توكل على الله، وإحنا داعمين لك وإحنا معاك، مثل ما وقفنا مع الشيخ أحمد اليوسف أكيد راح نوقف وياك وراح ندعمك. هذين الموضوعين حبيت أبدي فيهم الحلقة، يتعلقون في الشق الكويتي